الشخير ليس فقط عبارة عن نزعاج، وإنما هو مشكلة كبيرة. تعال أقول لك. الشخير هو عبارة عن انقطاع التنفس أثناء النوم، ويعمل لنا شيء اسمه سليب أبنيا. وكونك تنام أكثر من 10 ساعات وتصحى تعبان مكسل كأنك ما نمت إلا ساعة واحدة، وعند قيامك بأي أعمال أخرى أثناء حياتك اليومية وأنت متعب جدا، لا توجد لديك أي طاقة، أو عند بذل أي مجهود ولو قليل تحس بالتعب. هذا شيء طبيعي. لماذا؟ لأنك نمت أكثر من 10 ساعات، وهناك نسبة أكسجين قليلة جدا. ومن أسبابه هو السمنة أو تضخم في اللوزتين أو تناول أدوية تؤثر على الدماغ، الكحول والتدخين، أو أسباب أخرى مثل ارتخاء في عضلات الحلق أو وجود اللحمية أو انحراف في الأنف. وهذه الشخير هو عبارة عن إنذار لمشاكل كبيرة، فيجب عدم إهمال هذه المشكلة، ويجب زيارة أقرب طبيب ENT أنف وأذن حنجرة لكشف ما هي المشكلة أو ما هي أسبابها. وإذا أعجبك الفيديو اضغط لنا لايك واشتراك، وإذا عندك أي سؤال أو استفسار اكتب لنا في الكومنتات. تحياتي للجميع.